ما هو علاج الشخير اثناء النوم؟ هوايه من اخواتنا واخواتنا سالوا بالتعليقات، اني دائما اشخر من انام، او يقولون اني من اتعب، فقط من اتعب اقوم اشخر هواي. اني زوجي يتعارك وياي وما يخليني انام يمه لان اني اشخر صوت قوي، اني ما انام يم زوجي لان زوجي يشخر. شنو علاج الشخير اخوان؟ العلاجات الطبيه للشخير، تمام؟ اصحاب الاختصاص، هذا ما قالوا يعني اوصوا به اصحاب الاختصاص. زيت الزيتون يشرب منه ولو قليل قبل النوم، تمام؟ لانه ينعم المسالك الهوائيه ويمنع عضله الفك من سد الحلق اثناء النوم. زيت الزيتون شيء قليل، تمام؟ شاي الزنجبيل ايضا، وعسل ايضا، العسل وشاي الزنجبيل، لانه الزنجبيل يحتوي على هواي من الفوائد المضاده للبكتيريا. اوكي. الاناناس والموز قبل لا تنام، والبرتقال. يعني هذني شباب مو كلهم تاخذهن قبل لا تنام، لا، يعني شنو المتوفر عندك بالبيت تقدر تاخذه قبل لا تنام. وافضل الطرق بانه نوعيه النوم، بانه تكون نوعيه نومك، تمام، على الجانب، يعني على اليسرى او على اليمنى، تمام، احسن ما تكون على ظهرك. الشخص اللي يشخر فقط. ثوم بصل، الثوم والبصل ايضا قبل النوم يقلل من الاحتقان. الثوم والبصل يقلل من احتقان الخشم. فاخواني هذه معلومات طبيه ان شاء الله تفيدكم. يعني قبل لا تنام، هو يقولون مثلا احنا نعاني من هذا الشيء، قبل لا تنام تاخذ من احد الاشياء اللي ذكرناها هسه. راح يقولون شو القضيه ان كلهم ناخذين؟ لا لا، احد الشغلات اللي ذكرناها اذا متوفره عندك بالبيت تاخذهن قبل لا تنام.